سلام سلام، مرحبا بكم حبيباتي في فيديو جديد من قناتكم It's Cookie. اليوم جيتكم بفيديو طلبتوه مني كتير، اللي هما النويزات ولا الملابس الداخلية اللي ديتهم في جهازي. اليوم غادي نفتح معكم هذه الفاليزه تاع النويزات شوالا. ما غاديش نوري لكم كل شيء لانه راه فيها بزاف، غادي نوري لكم جزء فقط. الا عجبكم راني نكمل لكم. اذا ما تنساوش ديروا لي j'aime واشتراك وتعليق شباب كيفكم، ومرحبا بكل المتابعين الجدد تاعي. اذا اول حاجة غادي نوريها لكم كما شفتوا في la photo، هادي جاية كي الاخر روب تاع جاية بيجاما تاع رقاد، تجي كامل transparent، تجي سروال كامل تاع فينا transparent، ومن الداخل فيه الورد، وثاني التريكو تاعها يجي coupé. هذه هبلت عليها، لو كان ما شريتهاش كنت غادي نهبل. ولبستها حاجة top بزاف، حاجة كيما نقول لك فوق ما تتخيلي. وجاية كشغل جاية transparent، هذاك الورد تاعها اللي جاي في الصدر وفي الكرع زايد فيها النص. هذه كنت شريتها من page انستغرام، خلصتها 250. voilà نروحو للموديل الزاوج هذا تاع القلوب. انا ما شريتش demi-manche parce que déjà عندي واحد demi-manche في ال rose، هذا شريته في ال noir جاي ديكولتي تاني style presque كيما الاول. شواله هذا من القدام، قدام هكا مسقم، شواله في الظهر جاي transparent ب les cœurs blancs، من القدام فيه blanc ب les cœurs noirs، ومرة transparent ب les cœurs blancs. voilà شوفوا كي داير هذا، vraiment شباب بزاف. هذا موديل خرج هذا العام، جبته في AliExpress غالي وصار حتى 500 mille. والبونطالون تاعها تاني كيف كيف كيما التريكو كيما البونطالون، من القدام جاي tissu ومرة جاي فينا ب les cœurs، وال qualité تاعه شابه بزاف. هذا l'importation كنت شريته ثاني من page انستغرام، la même شريت من عندها الاول. هذا خلصته 250، بصح تصيبو برا تاع 200 mille، بصح ماشي la même qualité. هذا qualité شابه، كاين deuxième choix. voilà حبيباتي، كيما انا هادو soit les sous-vêtements كاع نبغي نشري en ligne ولا نشري عند مرا، ما نبغيش نشري عند راجل، هادي la plupart شريتهم en ligne. وكاين هادي la nuisette، هادي الصورة راهي حاقرتها، ما عرفت كيفاش نوصلها لكم exact. هادي خيطتها عند خياطة تاني من الانستغرام، سموها Alice Création، نوجه لها تحية. خدمتها vraiment شابه. وهذا الموديل ماشي داير بزاف، جاي c'est vrai ساعة من القدام، mais جاي في الوسط فيه هذيك الفينة، جاي كامل transparent عند الكرش، وجاي طول. كيما انا كبرتهم شوية، هادو double XL يعني large، parce que ال satin جاي شوية يغبن هكا، وجاتني عريضة زعما بغيت نستغلها، parce que تشري على حساب la taille تاعك بعد تسمنيها شوية ما يولوش يجوك، surtout ال satin ماشي مريح، كل ما شريتي عريض كل ما خير. voilà شوفوا التفاصيل، هذا خاصها غير تحديده شوية. وهذه مرة جاية فيها الخيوط هكا croisé، وجاية فيها من تحت لاستيك، vraiment في لبستها شابه بزاف. واو جاية في ال bleu ciel، couleur vraiment شابه. انا كنت باغية couleur زعما ماشي دايرة بزاف، باه au moins كي نخيط حاجة تجيني شابه. voilà ما ال couleur الاخرين نصيب في الحوانيت ولا لو كان نشري. voilà شوفوا في التصويره كي داير، vraiment شباب. وكنت خيطت عندها تاني هادي robe nuisette جاية طويلة، جاية كيما la robe، جاية محلولة كامل من التحت، ومن الفوق جاية ديكولتي تاني محلولة في الصدر، تاني vraiment شابه بزاف. هادي في ال rose fuchsia، غير الفلاش راهي تبان شوية روج، وجاية طويلة بزاف. هادي تتلبس زعما même. شابه شابه vraiment شابه. زعما هادي تنخليكم la page تاعها parce que تخيط على العجب. ومرات ثاني جاية جاية بالخيوطه تتلايم ومن تحت فيها لاستيك، كنت تخدم لك على حساب التفاصيل اللي راكي باغيتهم نتيا وال modèle وال couleur، يخرج لك تقول لك زعما حاجة اللي كي باغيتها نخرجها لك، même les mesures تعطيها هي تخدم لك. وكاينه هذه ما بغيتش نوريها لكم كاع كيما نقول لك parce que التصويره راهي شوية معريه حفاظا على الخصوصية. هذه تاع الشبكة، موديل اللي راه داير بزاف شغله. هذا الموديل مش تاعش انا بزاف. هذه جاية كي شغل كيما الحوته، و les couleurs تاعها جاية ال rose وال mauve، وجاية هكا dégradé كيما راهي la photo. نوريها لكم ما تبانش غاية parce que الاخر شبكة يعني تحليها تبان لك هكا صغيرة شواله، هي تتكسل بزاف. شوفي قد هادي تشوفيها غير هكا تقولي هادي من غادي تسخن، بصح هي vraiment تتكسل. شواله شرو هذيك ال qualité الشابة parce que يتقطعوا كي اللي تلبسيهم نهار وتقيسيهم. وكاين هذا ال combi short اللي شفتوه في الفيديو، شفتوه في الشورت ثاني في les reels، ال reel التالي اللي راني دايرته. هذا vraiment شباب، هذا تاع les cœurs tendance هذا العام. شوالا يديه طوال، يعني هذا تاع شوية يكون شوية البرد ماشي تاع الصيف. vraiment شباب بزاف. مملكة شوفوا مرة فيه هاد العفسة هكا اللقطة الشابة. وجاي كامل ب les cœurs و élastique، vraiment élastique يلبس غاية. هذا كنت خلصته 270,000 ويستاهل دراهمه vraiment، زعما ما ندمتش عليه. voilà اذا كون الباراسيتامول تاعه خير ما يروح لك les pharmacies كما يقولوا لك. اذا الى هنا نكون وصلنا الى نهاية الفيديو، نتمنى يكون عجبكم. الى عجبكم خلوا لي في التعليقات، راني نكملكم ان شاء الله. الى اللقاء.